اللهم صل على النبي. سوينا ترند بلبسات اليوم الوطني، تتوقعوا ايش حطيت وكيف طلعت؟ يلا بينا. بيض، سكر، وفانيلا، ونخلط. دقيق منخول، نضيف عليها ملح و baking powder، بودرة الماتشا، جوز الهند. قلب المكونات الجافة، نضيفهم بالتدريج ونخلط. سخنت حليب مع زبدة ونضيفهم على خليط الكيك، نصبها في صينية الفرن وعلى الفرن. حليب مكثف، نضيف عليه حليب سائل وملعقة صغيرة ماتشا اختياري. نغمس الكيك في الحليب ونغطيه بجوز الهند ونغلفه بالقصدير، وعلى الثلاجة من ساعتين إلى 3 ساعات، وجهزت يا سيدي. نقول بسم الله. بالكيكة هذه ونكهات اللي فيها أنا كده قفلت الترند. دام عزك يا وطن.